سامة وتصنع منها أهم الأدوية، تروى بمياه الصرف الصحي فتنتج أحد أهم الثروات، تزرع في الصحراء فتعطي بوفرة وغزارة دون عناء، كنز عجيب قد يتفوق إنتاجه على آبار النفط. لقبها البعض بالشجرة المباركة، والعلماء أسموها الذهب الأخضر أو البترول الأخضر. فهل سمعت يوما بالشجرة التي تنتج السولار؟ الجاتروفا، الشجرة المعطاءة، نبات عجيب ينمو في المناطق الصحراوية وغير الصالحة للزراعة الغذائية. سميت بالشجرة المباركة لأنها تساعد في الحد من التصحر، إذ تنمو في المناطق الحارة ولا تحتاج لجهد كبير، ولا تستهلك الماء إلا بنسبة ضئيلة. في المقابل مخلفاتها ذات نفع كبير، وحتى أوراقها المتساقطة على الأرض تزيدها خصوبة بنسبة كبيرة. أيضا يلقب نبات الكادروفا بأنه من أشجار الذهب الأخضر، لأنه مصدر نظيف لإنتاج وقود البيوديزل بوفرة أو السولار الذي نحتاجه كثيرا في استخداماتنا في إدارة المحركات والآليات والسيارات التي تعمل بالديزل. ويسمى علميا البيوبترول أي الوقود الحيوي، الذي يعد اليوم مصدرا متجددا للطاقة النظيفة البديلة للنفط، والذي من ناحية كلفة إنتاجه من الكاتروفا فهي تكلفة منخفضة جدا مقارنة بحفر آبار النفط وتجهيز محولات تكريره، إذ تختصر عملية الإنتاج في إيجاد مناطق صحراوية جافة بل والمهملة وغير الصالحة للزراعة الغذائية، كما أنه لا يحتاج لاهتمام بشري كبير. كنز عجيب. تحتوي بذور الكادروفا على ثروات عجيبة، إذ تبلغ نسبة الزيت في البذور 35 إلى 40% وفق موسم النضوج، وتصل نسبة الدهون المشبعة إلى 20% وغير المشبعة 79%. ورغم أن زيتها لا يصلح للاستخدام الآدمي، لكنه يستعمل في إنتاج الزيت الحيوي كوقود، وذلك يرجع لقدرته على الاشتعال دون انبعاث أبخرة ملوثة للبيئة منه، لذلك أطلق عليه اسم الزيت الصديق للبيئة. ومن نحو 4 كيلوغرامات من ثمرة الكادروفا يمكن استخراج لتر من البيوديزل، وهي كمية إنتاج ممتازة جدا. أيضا يستخدم زيتها للإضاءة وعدة أغراض صناعية أخرى. كذلك فإن لشجيرة الكادروفا استخدامات متعددة، فعلاوة على إنتاجها المتميز للزيت الحيوي الذي يعد جزءا أساسيا لتوفير الاحتياجات الواعدة التجارية، إما مفردا أو بعد خلطه مع زيت الديزل، حيث يمكن استخدامه للسيارات دون تعديلات جوهرية في التصميم. فإن هذه النبتة تمثل كنزا في مجال الأدوية الطبيعية، حيث تتحول جذورها إلى زيوت تستخرج منها أدوية طبيعية مضادة للدغة الثعابين السامة، أيضا دواء الروماتيزم وبعض الأدوية البيوطبيعية الأخرى. إضافة إلى ذلك يمكن تحويل هذه النبتة إلى أجود أنواع الصابون على الصعيد العالمي، مما يعطي هذه الشجرة أهمية كبيرة نظرا لعائدها الاقتصادي والصحي والتصديري المرتفع. تجارب ناجحة. المكان الأم لنبتة الكادروفا هو دولة المكسيك وبعض دول أمريكا اللاتينية، نظرا لتوفر المناخ الاستوائي الجاف بها. أما في الوطن العربي فقد كانت التجربة المصرية رائدة في مجال زراعة نبتة الكادروفا، خاصة في مدينة الأقصر، ضمن المشروع القومي للاستخدام الآمن لمياه الصرف الصحي المعالج في زراعة الغابات الشجرية. لكن غالبية القائمين على هذه المشاريع كانت شركات أجنبية وخاصة ألمانية، وقد تفوقت الزراعات بالأقصر على نظيراتها في العديد من الدول، وذلك بارتفاع معدلات النمو الخضري والأثمار. كذلك تحول السودان لأكبر منتج للبترول الحيوي تحت شعار زراعة البترول بالسودان، وذلك بزراعة قرابة مليار شجرة كادروفا واستغلال قرابة 1,000,000 فدان من الأراضي الزراعية التي خصصت لإنتاج هذه النبتة المباركة. بذلك أصبحت ثروتها تقارن ببراميل النفط التي تنتجها بعض الدول النفطية. وفي الهند، حيث لم يقتنع الأهالي بمشاريع الكادروفا فأهملوها ولم يعيروها اهتماما، رغم أنهم حصلوا على شتلاتها مجانا وطلب منهم زراعتها والاعتناء بها فقط.
مع ذلك كانت نتائج المشروع سلبية لفترة، إلا أنهم عادوا لزراعتها والاعتناء بها لاحقاً. أما في الإكوادور فقد شجعت وزارة الكهرباء والطاقة المتجددة منذ عام 2009 المزارعين في محافظة مانابي حيث تنمو الكاتروفا على زراعتها والاعتناء بها، ووعدتهم بشراء محاصيلهم من هذا النبات. فأقبلوا على مشروع الحكومة بكثرة، وفي حين شاركت في السنة الأولى 50 عائلة فقط فيه بمحصول بلغ 24 طنا من ثمار الكاتروفا، وصل عدد الأسر المشاركة عام 2012 إلى حوالي 1500 أسرة تمكنت من حصاد ما مجموعه 215 طنا. اشترتها الدولة من المواطنين فحصلوا على دخل جيد ما شجعهم أكثر على المشاركة. وعد عن هذه التجارب فإن الزيت الحيوي لكادروفا أصبح له أهمية كبيرة في دول الاتحاد الأوروبي وأمريكا وكندا واليابان، حيث أنشئت فيها محطات كثيرة لمعالجة زيت الكادروفا للسيارات وماكينات الديزل، ما يضيف أهمية كبيرة لتنبيه الدول النامية اليوم إلى ضرورة الاستثمار في هذا الكنز واستغلاله. من ناحية الشكل، الكاتروفا شجرة صغيرة أو شجيرة تتبع سلالة الفريبيون، تشبه كثيرا نبتة الفول، إلا أنها تنتشر بسرعة وبجذور عميقة في المناطق الصحراوية القاحلة. أوراقها بيضية خماسية غير مسننة، طولها 8 سنتيمترات ونصف وعريضة، تزهر في أبريل بأزهار صفراء مخضرة، وثمار تظهر في مايو بشكل يشبه حبة المشمش، وكل ثمرة تحتوي بذورا سوداء تشبه بذور الخروع لحد كبير. بهذا الخلق العجيب تستطيع الكاتروفا أن تحول التربة الفقيرة القاحلة إلى ثروة هائلة، فربما إن استطعنا استغلالها واستثمارها قد تغنينا عن النفط يوما ما.